ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. Ciao a tutti, come state? Spero che tutti voi stiate benissimo. Benvenuti sul mio canale Learn Italian with Ibrahim. النهاردة ان شاء الله هناخد موضوع صغير كده، مش هطول عليكم ان شاء الله. ازاي انطق حرف الاس والتشي لما تيجي في الكلمة. هنبدأ دلوقتي بالحرف الاس. اس حرف الاس يا اما بيتنطق زد يا اما اس. يلا بينا نشوف ازاي هننطق زد وازاي هننطق اس. اول حاجة ازاي هننطق زد لما يجي ما بين حرفين متحركين هننطقه زد. ايه الحروف المتحركة؟ الحروف المتحركة اللي هي على الشاشة دي، اللي هي ا اي اي او. لو جه ما بين حرفين متحركين هيتنطق زد. طب اديني مثال كده. كازا، كازا. سكوزا، سكوزا. جيت ما بين حرفين متحركين عشان كده نطقتها زد مش اس. تاني حاجة لو جه بعد حرف من الحروف اللي قدامكم على الشاشة دي، اديني مثال كده. sveglio, sveglio, spaglio, spaglio, sguardo، sguardo. يبقى كده دي الحالتين اللي الاس فيها بتتنطق زد. اي حرف بعد كده بيجي بعد الاس بتتنطق اس، اي حرف في اللغة غير الحروف اللي احنا خدناها قبل كده. اديني مثال كده. فيستا، فيستا، فيستا. سبيكيو، سبيكيو. اتنطقت اس. تمام كده، يبقى كده خلصنا حرف الاس. بعد كده ندخل على حرف التشي. حرف التشي لو دخل بعدها حرف الاي والاي بتنطق تشي، زي تشاو، تشينيما، برشلونة. تمام كده. بعد كده لو التشي جه بعدها اي حرف تاني بتتنطق كي. اي حرف تاني بتنطق كي غير الاي والاي. اديني كده مثال. كازا، كازا. تاني مثال. كاميرا، كاميرا. وبكده يكون حلقة النهاردة خلصت. اتمنى فيديو النهاردة يكون عجبكم. ما تنسوش بقى السبسكرايب. استنوني في الحلقة الجاية. Grazie per guardare questo video. Ci vediamo al prossimo. Ciao.